Bonsoir tout le monde. في هاد la vidéo, on va continuer على l'exemple ديال les vidéos اللي فاتوا. Donc pour rappel, عندنا واحد لا ليست ديال لي كليون اللي فيها دي كليون ووريتكم في لا بروميير فيديو كيفاش اننا نقدروا كومون كونفيرتير هاد الطابل اللي كنا درناها غير مانيويلمون لون طابل ديناميك، يعني كومون لا كونفيرتير اون طابل اوفيسيال دو ديكسل باش تعطينا اون فوا كتكونفيرتا كتعطينا هاد création, هاد l'onglet création كيبان. ou bien sûr بهاد la méthode on peut utiliser les formulaires او le formulaire ديال l'excel اللي هو prédéfini من l'excel اللي ما نحتاجوش اننا نبروغراميو. وإلا عقلتو قلت لكم pour saisir واحد لي فالور وحدين اخرين هنايا il suffit انك تكليكي في n'importe quelle cellule في هاد الطابلو ودير فورمولير وتسيزي وتسوبريمي ودير اللي عجبك هنايا. دونك هادشي شفناه في لي فيديو اللي فاتوا. وعندنا هنايا ليطا جلوبال ديال لي فونت اون فونكسيون دو كليون و لا ميم شوز حتى هي رديناها طابلو اوفيسيال ديال اكسل باش حتى هو نقدروا نسيزيو باغ فيا لو فورمولير ديال السيزي اللي هو اليوزر فورم. واخر حاجه اللي وقفنا فيها هي هاد ليطا دي فونت باغ كليون اللي بغينا حنا نختاروا لو كليون من هاد لا ليست دي رولونت اللي كتجيب لينا لي كليون من لا ليست ديال لي كليون. او اون فوا ندير ريشيرشي او لا اكزيكوتي هاد لو بوطون هذا يعطيني لي فاكتور اللي كاينين عند هذاك السيد. داكوغ دونك غادي نمشي لونغلي ديفلوبور او فيزوال بازيك. بيان سور بالنسبه للناس اللي ما شافوش لي فيديو اللي فاتوا راه غادي يطلعوا لكم في لا فان ديال لا فيديو او لا تشوفوا في هاد البلاي ليست هادي راه فيها كاع لي فيديو اللي دازو. داكوغ دونك هنايا إلا عقلتو اشنو درنا في هذا الكود ديكلارينا لي فاريابل لحقاش قلنا لو كليون لا فالور او لو نون دو كليون سي فاريابل حنا اللي كنختاروا لو كليون ا شاك فوا. و لو نيميرو ديال لا ليني لو نيميرو سيتادير اش من ليني و لو نومبر دي ليني اللي كاينين. داكوغ لو نومبر دو ليني اللي كاينين عندنا في الطابلو او لا في لا في دو كالكول ايتا جلوبال. تري بيان. وجينا ونا ريكوبيري لو نون ديال لو كليون فيا لا فاريابل كليون من هاد لا سيلول اللي هي EVC اللي هي لا فوي ايتا دي فونت بار كليون اللي هي هادي EVC فونت بار كليون اللي هي هادي فوالا. و بيان سور خدينا لا فالور ديال لا سيلول 3 2 اللي هي هادي كناخدو هاد لا فالور على حساب هاد لا فالور او على حساب هاد لو كليون كيتيكزيكوتا لو بروغرام. داكوغ وهنايا اول حاجه درناها قلنا ريكوبيري le nombre de lignes qui existe في هذاك الطابلو ديال ليطا جلوبال دي فونت. وهنايا الا سمحتوا لا فيديو اللي فات كتبت نيميرو دو ليني نورمالمون سي لو نومبر لحقاش كيعطي لو نومبر ديال لي لين اللي كاينين. لو نومبر غادي نبدل غير لا فاريابل هي اللي je me suis trompé في لو نون ديال لا فاريابل. دونك récupérer le nombre de lignes خليها هكاك دو ليني في ليطا جلوبال دي فونت. دونك من بعد ما ريكوبيرينا لو نومبر غادي نحاول نريكوبيري واحد لا فاريابل وحده اخرى اللي هي بغيت عاود لو نومبر ديال لي ليني ولكن ماشي هاد المره ماشي في هاد لا طابل هادي او جي في يعني ليطا جلوبال دي فونت مي بغيتها في لا طابل ايطا دي فونت بار كليون. علاش غادي نحتاج هاد لا فاريابل او هاد لو نيميرو او هاد لا فالور يعني خصني نعرف شحال كاين هنايا لحقاش باغ لا سويت غادي نقول ليه داكشي اللي كاين هنا سوبريمي. دونك خصني نعرف شحال كاين. دونك هادي سي اون اوتر فاريابل اللي خصني نعرف لا ديرنيير ليني لحقاش لا بروميير ليني باينه هي 4 ولكن خصني نعرف لا ديرنيير ليني باش نقول ليه سيليكسيوني ليا من 4 حتى لهاديك لا ديرنيير ليني و سوبريمي ليا. داكوغ دونك اون فا اتاكي لو كود. غادي نكوبيي لا ميم شوز غادي نبدل غير لو نون ديال لا فاريابل و بيان سور ريكوبيري لو نومبر nombre de lignes dans l'état des ventes par client des ventes par client. ولا شفتوا معايا انا ما يمكنش نعطيها لا ميم لو ميم نون لا ميم فاريابل دو فاريابل ديفيرونت لحقاش ماشي بالضروره لو نومبر دو ليني اللي كاين في هذا ليطا اللي كاين في هذا ليطا. دونك جو دوا شونجي او لا جو دوا اجوتي اون اوتر فاريابل. دونك نومبر دو ليني ايطا جلوبال غادي نحتاج نومبر دو ليني ايطا فونت بار كليون غادي نسميها ايطا في سي
تري بيان. دونك غادي نجي لهنايا سي او في سي. تري بيان. وبيان سور منين غادي يحسب ليا ما غاديش يحسب ليا في ليطا جلوبال، مي بغيتو يحسب ليا في ليطا ديال لي فونت بار كليون، ايطا فونت بار كليون. وشنو غادي يحسب ليا؟ غادي يحسب ليا لو نومبر دو لين لحقاش سي انكونو سي فاريابل، وغادي يمشي ليا لا سيلول 2 اللي هي هادي لا كولون 2 باردون لا كولون. دونك لا سيلول اللي لا لين ديالها اكس اللي هو سي اون فاريابل، ou la colonne B اللي هي 1 2 numéro 2. donc غنمشي للفيزوال بازيك. donc la déclaration c'est يعني l'affectation ديال la valeur هي هادي. et bien sûr باش نقول ليه يحسب ليا اولا نعرف لا فالور واش هي هذيك، نقدر ندير ان ميساج بوكس ونافيشي لو ريزولتا. داكوغ نقدر ندير ان ميساج بوكس ونافيشي لو ريزولتا. بيان سور هاني غادي نوريكم كيفاش ام اس جي بوكس، وغادي ندير شنو بغيتو يافيشي ليا هاد لا فالور من بعد ما كياخدها من هاد من بعد ما كيكالكوليها. دونك بور اكزيكوتي هاد لا بارتي بوحدها نقدر ندير هادشي كاملو باش ما اكزيكوتيش ليا هادشي كاملو، نديرو اون كومونتير هنايا اولا خليه اكزيكوتي ماشي مشكل. دونك غادي ندير صغر هادي باش تبان ليا، وغادي نحيد هاد لا بارتي هادي اكسبلوراتور دو بروجي، وغادي ندير اكزيكوتي طق. عطاني 3. عرفتي علاش عطاني 3؟ لحقاش بالنسبه ليه لا ديرنيير ليني اللي عامره، لا ديرنيير ليني اللي عامره الا بدا من الفوق، ولكن انا قلت ليه بدا الا عقلتو اكسل اب يعني كيبدا الحساب من التحت. لا بروميير ليني هي 3، ولكن انا بالنسبه ليا سي فو ماشي 3، خصو يعطيني 0. اي بويسكو خصو يعطيني 0 غادي ندير اوكي. خصني نمشي نشونجي ليه لافيكتاسيون، نقول ليه راه ما بغيتش هذيك لا ليني اللي عرفت اللي قلتي انت، ولكن هذيك لا ليني موان 3، حيت عارف هاد 3 ليني ما فيهمش دي فاكتور. هاد 3 لين سي لونتيت ديال الطابلو ديالي. دونك غادي نقول ليه هنايا تو سامبلومون موان 3. داكوغ لا ميم شوز بالنسبه ليطا دي فونت جلوبال، غادي نقول ليه موان شحال باردون هنايا موان 1 2 يعني موان 2. دونك الا رجعت لهنا خصني نقول ليه موان 2 باش يعطيني لو فغي ماشي لو شيفر اولا لو نومبر اللي مكتوب هنايا، ولكن راه هادي راه لا ليني نيميرو 1 وهادي لا ليني نيميرو 2. متفاهمين؟ دونك غادي ندير هنايا موان 2 لحقاش عندي هنايا 2، وبالنسبه لا ليست اولا ليطا دي فونت بار كليون غادي نقص 3. دونك الا مشيت درت اكزيكوتي فوالا عطاني 0 يعني ما فيها حتى شي ليني، عطاني 0. تري بيان. دونك هنايا متاكد بانه كياخذ ليا فريمون كيحسب ليا شحال من ليني كاينه عندي في الطابلو ديالي. دونك غادي نسوبريمي هاد لانستركسيون ديال الميساج بوكس، هادي غير بور تيست، وغادي نقول ليه دابا غادي يدير ليا الباركور. دابا مزيان جبنا لو كليون، جبنا لو نومبر ديال لي ليني اللي كاينه في ليطا جلوبال دي فونت، جبنا لو نومبر ديال ليني اللي كاين في ليطا ديال لي فونت بار كليون. دابا غادي نقول ليه هذيك ليطا جلوبال دي فونت اللي هي هادي غادي دير ليا الباركور لهاد لي دو ليني، دير ليا باركورير لي ليني اللي كاينين هنايا. بيان سور لحقاش بويسكو سي ديناميك غادي يشوف هو على حساب شحال من وحده عامره، كاينين عندنا جوج. دونك غادي ندير واحد لا بوكل فور هنايا. بالنسبه للناس اللي بغاو يفهموا لي بوكل غادي نشرح لكم شنو هي اون بوكل. اون بوكل هي واحد لانستركسيون كي سو ريبيت اوتون دو فوا على حساب شحال من مره بغيتي. هاد شحال من مره بغيتي تقدر تكون فيكس، مثلا فور شي حاجه الون 2 مثلا اون فاريابل او لا لو نومبر مثلا دو 1 جوسكا 10. دير لي هاد هانتوما غادي نديروا واحد لو تيست فور اي تيغالا اي تيغال ا 1 2 حتى لمتى حتى ل10. غادي دير ليا نيكست اي، وبيان سور هاد اي هادي راه ما ديكلاريناهاش. دونك نقدر ندير غير اون بتيت ديكلاراسيون هنايا ديم اي از انتيغر ديكلاراسيون فيما بغيت نديرها. بيان سور لي فاريابل ديالي من الاحسن ديكلاريهم في بلاصه واحده باش ما نبقاش نقلب عليهم، ولكن هذه غير بوغ تيستي باش نوريكم. قلت ليه غادي تمشي ليا من 1 حتى ل 10. داكوغ من 1 حتى ل 10 شنو غادي دير؟ غادي نقول ليه هاد لي كولون هادو، اولا نقول ليه من 3، نقول ليه من 3 باش يجي يحط لي هنايا كيلكو شيفر او لا شي اي حاجه بغيت. دونك 3
Donc pour i allant de 3 jusqu'à 10 donc غادي يمشي من 3 حتى 10 يعني حتى لهنا غادي نقول ليه عمر لي هاد لا سيلول هادي اللي هي اش من في هادي اش من في ايتا جلوبال دونك ايتا جلوبال دي فونت بوين سيلز اش من سيلول فين بغيتي تكتب اللي لا ليني ديالها لا ليني اللي فاريابل اللي هي اي يعني لا ليني 3 4 5 6 7 8 9 10 ولكن لا سيلول اللي لا كولون فوالا لا سيلول اللي لا كولون ديالها 1 باردون 1 غادي تعطيها واحد لا فاريابل مثلا حنا غادي نديرو غير باغ اكزومبل تيست تري بيان كما قلت لكم في لي فيديو اللي فاتو هنا راه نورمالمون خص تكون فاليو يعني لا فالور ديالها افيكتي ليها هادي ولكن الا ما كتبتش فاليو راه اوتوماتيكمون هي لا بروبريتي ولا لا فوالا لا بروبريتي بار ديفو سي فاليو دونك غادي ندير اكزيكوتي وغادي تشوفوا معايا هنايا انه غادي يدير تيست غادي يعاودها حتى يوصل لا ليني 10 دونك اكزيكوتي فوالا هو عمر لي انا تيست دونك لي بوكل المهمه ديالهم هو انه تعاود ليا واحد لو تريتمون اكس فوا على حساب لو نومبر دو فوا اللي بغيت وهنايا لو نومبر دو فوا سي فاريابل سي اون فونكسيون دو نومبر دو ليني دونك غادي نحيد هاد الاي ما بغيتش نخدم بها غادي نقول ليه فور نومبر دو ليني دونك ماشي نومبر دو ليني ولكن نيميرو دو ليني فوالا نيميرو دو ليني هاد نيميرو دو ليني allant de 3 jusqu'à 10 ما غاديش نقول ليه انا allant de 3 jusqu'à 10 غادي نقول ليه allant de 3 لحقاش عارف لا بروميير ليني شنو هي ولكن jusqu'à le nombre de lignes qui existe في l'état global des ventes هي هادي نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لا بارتي هاد لا ليني دو كود تنقول ليه بور لي نومبر دو ليني اللي كومونس من 3 هي هادي لحقاش الي فيكس هادي عرفناها ولكن ما غاديش تبقى فيكس لحقاش غادي تبدا تانكريمونطا وغادي نوريكم كيفاش وما نساوش هاد نيكست اي نحيد نيكست اي ندير نيكست ندير النيميرو دو ليني سويفونت تري بيان وغادي نقول ليه هنايا نيميرو دو ليني عاوتاني هاد اي سي لو نيميرو دو ليني تري بيان دونك لو نيميرو دو ليني دو 3 جوسكا كوا جوسكا لو نومبر دو ليني دونك عندي جوج داكوغ غادي نسوبريمي هذا باش يبان لينا وغادي نيكزيكوتي الا اكزيكوتي حتى شنو غادي يدير غادي يمشي من 3 وشحال هو لو نومبر دو ليني ديجا لو نومبر دو ليني هو 2 دونك غيمشي 3 4 يعني 1 2 وغادي يحط ليا التيست اكزيكوتي هنايا جو دوا فيريفي واش فريمون هنايا خدا جوج ولا لا دونك غندير ان ميساج بوكس هذه سي اون تكنيك اللي كنتيستي بها الكود ديالي دونك وقت ما لقيتو شي حاجه بحال هكا ضروري خصني نرجع نشوف شنو هو المشكل دونك الا درت اكزيكوتي اوتوماتيكمون هاد لا فاريابل خداها هي جوج اوكي فوالا تو سامبلومون عرفتو علاش لحقاش هادي جوج كنقول ليه انا سير من 3 ل 2 ما يمكنش يمشي ليا من 3 ل 2 خصو يبدا ليا من 1 ولكن الا بدا ليا من 1 لو بروبليم اللي كاين هو انه غادي يمشي غيحط ليا هنايا في هاد لا سيلول اللي هي 1 داكوغ هانتوما الا حيدت لو ميساج بوكس انا عارف بان لا فالور هي 2 ليني ودرت اكزيكوتي فوالا 1 2 لحقاش بدا من 1 حتى ل 2 ولكن انا بغيتهم يحطوهم هنايا سي تري سامبل شنو غادي ندير نحيد هادي غادي نقول ليه هاد لا ليني اللي بديتي منها زيد هنايا جوج لحقاش هادي ماشي هي هادي سي لو نيميرو دو ليني اللي كيمشي ليا من 1 على حساب لو نومبر دو ليني اللي كاين يعني من هنا ولكن هاد لا سيلول راه كتبدا الحساب من هنا دونك غادي ندير ليه بلس 2 يعني حيد هادي دونك غيبدا من 3 تري بيان دونك هادي 1 بلس 2 سي 3 دونك سي جيكزيكوت فوالا دونك هو تيكزيكوت ليا كوريكتومون تري بيان دونك هذه هي لا بوكل كتيكزيكوتي ليا على حساب لو نومبر دو فوا تصوروا معايا الا جيت لهنايا وندير فوالا ناجوتي واحد لا فاكتور ندير نوفيل وغادي ندير توجور محمد داكوغ لا فاكتور نيميرو 005
2021. La date ديالها le 10 février 2021. Ou le montant ديالها soi-disant 2500 dirhams. غادي ندير فيرمي اوتوماتيكمون دزت ليا واحد لا ليني. الا جيت نعاود نيكزيكوتي لو بروغرام ما غاديش يكتب ليا التيست غير دو فوا، غيكتبها 3 فوا لحقاش كاينين 3 ليني. دونك الا سوبريميت هادو ودرت اكزيكوتي فوالا دونك كتبها ليا 3 ليني لحقاش هو كيكتبها لو نومبر دو فوا اللي لقى دي ليني هنايا، يعني لو نومبر دو ليني كي اكزيست. دونك هادي غير بور تيستي لا بوكل باش نعرفوا بان يعني نعرفوا لو كونسيبت ديال لا بوكل شنو هو. لا بوكل هي واحد لانستركسيون اللي كتعاود بلوزيور فوا، كنديرها في اون بوكل باش ما نعاودهاش. انا هاد لا ليني خصني الا بغيت ما نديرش لا بوكل خصني نعاودها، نبقى نعاودها اشاك فوا تزادت اون ليني نمشي نعاود واحد لا ليني في الكود. ما غاديش نبقى انا حاضي الكود ديالي الفي بي ا كل مره نمشي نزيد فيه، نو. دونك كندير شي حاجه اللي لي اوتوماتيك. تري بيان. دونك دابا ما بغيتش انا هادشي، غادي نمسح. اشنو بغيت ندير؟ بغيت نقلب على يعني على حساب لو كليون اللي مكتوب هنايا، بغيت نقلب عليه هنايا ونامبورتي لي دوني ديالو ديال لي فاكتور ديالو هنايا. داكوغ، هذا هو لو بوزوان ديالنا. دونك غادي نبدا. اول حاجه غادي ندير هي خصني اشاك فوا يدخل لا بوكل يفيريفي. اشنو غادي يفيريفي؟ كاين تيست لانستركسيون ديال لي تيست اف. شنو هي اف؟ سي سيتادير سي واحد لا هي لا فونكسيون سي في اكسل. هذه في في بي ا اف يعني كنفيريفي بها واحد لا كونديسيون واش فري او فو. دونك اشنو بغيت نفيريفي؟ بغيت نفيريفي واش لو كليون ديالي يعني هو واش هذاك الشيء اللي سيزيت باش نشرحها لكم. دونك هذا الشيء اللي اختاريت هنايا اللي سيليكسيونيت هنايا واش كاين هنا. دونك غادي يقلب عليه وقت ما لقاه عاد كي امبورتي ليا، ما لقاش ما امبورتي والو. دونك غادي نقول ليه باردون اف اش هاد لا سيلول او لا هاد لا كولون غادي يقلب ليا في هاد لا كولون. دونك شنو غادي يدير؟ غادي يرجع ليا الفوي ديال ايتا جلوبال دي فونت. ايتا جلوبال دي فونت بوين. اشنو بغيت نفيريفي في هاد ليتا جلوبال دي فونت؟ شنو هي لا كونديسيون ديالي؟ بغيت نشوف لا فالور ديال لا سيلول. اش من سيلول؟ لا سيلول 1 2 3 4 حتى يسالي. دونك غادي سي اون فاريابل لو نيميرو دو ليني. دونك غادي ندير سيلز. اش من ليني بغيت؟ هذيك لا ليني سي ديناميك غتبقى تبوكلا. هذه هي كتبوكلا يعني كتدخل لا بوكل من 1 حتى لو نومبر دو ليني كي اكزيست. دونك غادي نقول ليه هنايا قلب ليا في لا سيلول نيميرو دو ليني. لا ليني ديالها نيميرو دو ليني او لا كولون بيان سور هي 2 لحقاش فيكس 2. غادي نسد البارونتيز وغادي ندير لا فالور ديالها اولا بلاش ما نديرش لا فالور، غندير ايغال كليون. بحال تنقول ليه عافاك فيريفي ليا هادشي اللي كاين هنايا واش فيه لو كليون اللي سيليكسيونيت من لا في الاخرى اولا ليطا باغ كليون. دونك خصني ضروري نقول ليه الا كانت هذه تيغالا هذه then سيتادير الوغ اشنو غدير ليا؟ غدير لي واحد لي انستركسيون. بيان سور ما ننساش نسد اند اف يعني لا فان ديال لانستركسيون اف. دونك غادي نمشي لهنايا غنقول ليه فوالا الا لقيتي ليا هاد لو كليون امبورتيه ليا كوبيه ليا. الا لقيتي ليا لو كليون اللي سيزيت انايا هنا محمد سير قلب ليا في هاد لي لين. وقت ما لقيتيه خذ ليا هاد لي 3 سيلول اللي قدامه، خذ ليا هاد لا بلاج ديال لي سيلول. دونك كيفاش غادي نقولها ليه؟ كما وريتكم في لي زيبيزود اللي فاتوا كاينين دو ميثود دو فير. نقدر نافيكتي لا فالور ديال هذه لا فالور ديال هذه اولا ندير كوبي كولي. وانا كيعجبني ندير كوبي كولي لحقاش كنتحكم في لا ميزون فورم كما وريتكم المره الفايته. دونك شنو غادي ندير؟ غنقول ليه اون فوا تلقى ليا هاد لو كليون في لا ليست ايتا جلوبال ديال لي فونت، اون فوا تلقى ليا فيها لو كليون اللي اختاريت انايا في ليطا ديال لي فونت باغ كليون، غادي دير ليا ايتا غادي تمشي تكوبي لي هاد لي سيلول. دونك ايتا جلوبال دي فونت بوين الرانج هي لا بلاج ديال لي سيلول
الرانج منين كيبدا من سي. داكوغ، هادي باينه. دونك غادي يبدا من سي، هادي نورمالمون كتبوها ماجيسكول لا مينيسكول بحال سي. ولكن سي اش من ليني، لحقاش ضروري في الرانج باش نشرح لكم واحد القضيه في الرانج. غنسد هادي ميمكنش، دونك غادي نسوبريميها كاع. الرانج نورمالمون كيفاش كيتكتب؟ غنديرها في كومونتير. الرانج ضروري كندير مثلا من ا، الا بغينا نقولوا هاد ليكزومبل نيت ديالنا غادي ياخذ لينا من سي مثلا 4 حتى ل او 4. دونك غادي ياخذ لينا من سي 4 2 بوين او 4. داكوغ، دونك هادي هي اكزاكتومون هاد لا بلاج اللي سيليكسيونيت. ولكن انا عندي هاد الربعه كتبدل، اللي هي من نيميرو دو ليني. دونك خصني نقول ليه هادي سي كومونتير. دونك غادي نجي نقول ليه هنايا رانج، ما غاديش نقول ليه سي 4، غادي نقول ليه سي، وغادي نسد هادي لحقاش هي سي تكست شين دو كاركتير. غادي نقول ليه كونكاتينيها ليا مع لو نيميرو دو ليني اللي هو هذا. اوكي، دونك النيميرو دو ليني اللي هو هذا، عاود كونكاتينيها ليا معاياش، حيت مازال ما كملناش ديك لاشين دو كاركتير مع او. داكوغ، مع او. ولكن هاد او قبل منها الا شفتو هنا كاينه جوج النقاط، لحقاش هادي هي هاد الربعه اللي قلنا هي هاد النيميرو دو ليني. دونك هنا خصني ضروري نزيد جوج ديال النقاط او، وعاود كونكاتينيها ليا مع لو نيميرو دو ليني، لحقاش هاد النيميرو دو ليني الي فاريابل. دونك باش يبان لينا هنايا تري بيان. دونك هنايا نقدر نسد القوس ديالي. دابا بحال قلنا ليه سي، الا بدينا من 1 يعني سي 1 او 1. دونك سديت القوس ديالي، غادي ندير بوان. اشنو بغيت ندير لهداك لا بلاج ديال لي سيلول؟ غادي ندير كوبي. غير هنا واحد القضيه ردوا ليها البال، فاش كنبغي ندير رانج او لا سيلز يعني لا سيلول، خصني ضروري نمونسيوني اشنا هي لا في فين غادي يكوبي ليا، باش ما يمشيش يكوبي ليا هاد لي سيلول من شي باج واحده اخرى، من شي في واحده اخرى. دونك غادي يكوبيهم ليا من ليطا جلوبال دي فونت بوان. فوالا، دونك كوبي فين غادي يكوليها؟ غادي نقول ليه يمشي ليا، يعني داكشي اللي سيليكسيوني هنايا غادي يمشي يكوليه في هاد لا في او لا هاد لا سيلول يعني نيميرو 4. هادي سي فيكس باينه نيميرو 4، وكيمشي بيان سور كي انكريمونتي على حساب شحال ديال لي فاكتور اللي لقى. دونك غادي نقول ليه ما تنساوش انكم تسبيسيفيو توجور يعني لو نون ديال لا في. دونك او ايتا دي فونت بار كليون بوان رانج. اشنو غادي يدير هنايا؟ ما نحتاجش انني نسبيسيفي ليه منين غيبدا حتى منين غادي يسالي، غادي نعطيه غير لا كولون. لحقاش مثلا الا درت هنايا بي 4 يعني هادي اللي مسيليكسيونيا، راه نقدر نجيب هاد لي دوني الا سيليكسيونيت بثلاثه، نسيليكسيوني بيان سور بور كوبي خصني نسيليكسيوني شنو بغيت نكوبي، يعني منين غادي يبدا حتى لفين غيسالي. كونترول سي. وإلا جيت لهنايا ما نحتاجش انني نديرها هكا نسيليكسيوني بثلاثه، بيان سور الا سيليكسيونيت سافا باسي غادي ندير كونترول في، ها هو مزيان. ونقدر ندير غير نسيليكسيوني غير لا بروميير كولون وندير كونترول في، وها هو غادي يكولي ليا. دونك هنايا داكشي علاش غادي نعطيه غير منين غادي يبدا، ماشي بحال كوبي خصك تعطيه منين غيبدا وفين غيسالي. دونك بويسكو هاد 4 الي فيكس، بيان سور انا كنعرف بانها فيكس، ولكن خصني نديرها في اون فاريابل لحقاش خصها تانكريمونتا حتى هي، خصها يحط ليا الاول الثاني الثالث الرابع الى اخره. دونك اشنو غادي ندير؟ غادي ندير بي 4 وغادي نزيد ليه بيان سور غادي يبدا ليا من 4 وغادي يبدا يزيد ليا لو نومبر دو ليني اللي عامرين، لو نومبر دو ليني اللي عامرين، ولو نومبر دو ليني اللي عامرين في الاول هو 0. دونك راحت ليا بي 4 بلس لو نومبر دو ليني. تري بيان. دونك غادي نقول ليه انكريمونتي مع 4 بي 4، ولكن زيد ليا على حساب شحال من ليني كاينه، يعني
كي انكريمونتي. داكشي علاش غادي نمشي ناخذ لو نومبر باردون فوالا دونك 4 في الاول 4 بلس 0 لحقاش عقلتو هنايا خدينا هذه هي الا بدا من تحت هي هذه الا كان خاوي دونك 3 ولكن نقصنا منها 3 هي 0 دونك 4 بلس 0 في الاول هي 4 دونك غيجي يحطو هنايا. من بعد خصني نقول ليه هاد لو نومبر دو ليني اي انكريمونتي سيتادير ا شاك فوا يزيد ليا واحد كونترول في باش نقول ليه لو نومبر دو ليني ايت ايغال لحقاش كيتبدل ايت ايغال هو نيت بلس 1 يعني اون فوا دور لا بوكل غادي تلقى بانه تزاد 1 يعني تزاد اون ليني حتى كيسالي. دونك غادي نحاول نيكزيكوتي لو بروغرام ونشوفوا اشنو غادي يعطي. الا خلينا محمد هنايا ودرنا اكزيكوتي وبيان سور باش يبان لينا لو ريزولطا غادي نجي في الاخر غادي نقول ليه اولا من الديبار باردون دونك فين اكتيفي لا في ديالي نمشي حتى الاخر ونقول ليه ليطا دي فونت بار كليون بوين اكتيفيت ياكتيفيها ليا باش تبان ليا حيت نقدر نكون هنايا باش نشوف هادو وبيان سور غادي يجي يحطهم ليا هنايا وياكتيفي ليا هاد لافي باش يبان ليا لو ريزولطا. دونك غادي ياخذ ليا هاد الجوج. الا درنا اكزيكوتي utilisation incorrecte de la propriété range عندي فيها شي مشكل بيان سور عندي فيها مشكل ما درتش باست دونك خديت هاد الرانج هذا خصني ندير بوين باست يعني درت كوبي خصني ندير كولي باست سبيشال كولار سبيسيال كولار سبيسيال غادي ندير اكسل باست اول هنايا نقدر ندير باغ فالور باغ داك الكولار سبيسيال اللي كتعرفوا في الاكسل واش بغيتي الفورما ولا لي فورمول ولا لي فالور ولا هذا انا غادي ندير باست اول. دونك غادي نديرو اكزيكوسيون خصو ياخذ ليا هاد جوج ديال لي لين ويحطهم ليا هنايا. غادي ندير اكزيكوسيون ليني باغ ليني دونك اف 8 فوالا هادي خداها دونك ها هي تيغال 3 وهادي خداها 0 ها هي ولات بيان سور بقات 0 très bien. Numéro de ligne il est vide هادي 3 هادي 0 très bien. احنا عطيناها بيان سور هادي من 1 حتى ل 3 شنو غادي يدير غادي يقلب ليا على هاد محمد واش كاين في هاد لا سيلول اللي لو نومبر دو ليني ديالها تيغال 1 هنايا النومبر دو ليني في ليطا جلوبال تيغال 1 نورمالمون ما خصناش نعطيه تيغال 1. شتو هنايا عندي واحد المشكل لحقاش قبيله قلت ليه هاد لو نومبر دو ليني سير نقص منها جوج داكشي اللي غتلقى داكشي علاش عطاه هنايا 3 وهنايا رديناها ل 1 ما خصناش نردوها ل 1. ما خصناش نردوها ل 1 و بيان سور هادي نومبر دو ليني نورمالمون هادي ما خصنيش نعطيها 3 ما خصهاش تاخد 3 دونك سكون فا فير غادي نحيد هادو ناريتي ليكزيكسيون وغادي نحيد هادو لحقاش غادي نجي حتى لهنا وغادي ندير عاوتاني بلس يعني ما درت والو غنقصهم هنا وغادي نزيدهم هنا. اللهم نحيدهم من الاول وهذه غنخليوها غادي تبدا من نومبر دو ليني دونك غادي نيكزيكوتي ليني باغ ليني وغادي نشوف دونك لا فالور كليون هي محمد نومبر دو ليني 5 يعني حسب ليا من الفوق حتى لتحت وهما هادو 5 تري بيان وغادي ياخذ ليا دابا من هنايا حتى ل5 يعني من 1 حتى ل5 وهنايا دابا نقدر نعطيه ماشي 1 غادي نقول ليه من 3 حيت هذه معروفه غادي نقول ليه من 3 مزيان من 3 حتى ل5 يحسب ليا دونك
exécution ligne par ligne. فوالا جينا لهنا، هنا 5 من 3 حتى ل 5 غادي تمشي تشوف لا سيلول نيميرو دو ليني اللي نورمالمون هو نيميرو دو ليني اللي هو 3. غادي يشوف ليا لا كولون 2 exactement c'est ce que je voulais. donc voilà واش هادي هاد لا سيلول 3 2 يعني 3 2 واش هي كتساوي محمد. اوتوماتيكمون داز الاند اف لحقاش لا كونديسيون il n'est pas satisfaite، يعني ما لقاش محمد لقى كريم. دونك غادي يدوز اند اف وغادي يدير النيميرو الاخر نيكست، ها هو عطاه 4. دونك هاد لو نيميرو عطاه 4، دونك بحال جا لهنا 4. دونك غادي فيريفي واش فيها محمد، بيان سور غادي يلقى محمد. دونك خصو يدوز لهنا اكزيكوتي هاد البروغرام هذا. ها هو هاد لا ليني هادي، هاد لانستركسيون شنو قلنا ليه؟ هو دابا بويسكو لقيتي لينا هاد محمد، خذ لينا هاد سي من هنا سي حتى باردون حتى او. فوالا هي هادي من سي حتى او، غادي يدير ليها كوبي. غادي ندير اف 8 اوتوماتيكمون ها هو دار ليها كوبي. شفتوها كيدوروا هادوك لي هذيك البوردور بوانتو بحال هكاك. ها هو سيليكسيوني لينا هنايا هاد لا بارتي اللي قلنا ليه. تري بيان. اشنو غادي يدير؟ هاد لا ليني هادي غادي بحال غادي يمشي يحطها هنايا. دونك هاني غادي باش نافيشيو ليكزيكسيون هنايا اون ديريكت غادي ندير اف 8. فوالا مشى حطها ليا في 7 لحقاش بيان سور لقى لو نيميرو دو ليني. نسيت درت ليه هنايا بلس 4 لحقاش قبيله حيدنا هذيك بلا ما نزيدوها ونقصوها. دونك غادي نحيد داكوغ وغادي نورمالمون خصني سوبريمي هذه سوبريمي. فوالا وغادي نرجع ليكزيكسيون لهاد لا لين باش ياخذ ليا هنايا 3. دونك بي 3 هي فين غادي يكولي ليا رانج ايشوي لحقاش تو سامبلومون تحيدات لا سيليكسيون، تحيد داك الكوبي. دونك خصني نعاود نرد هادي لهنايا. الا رجعنا لهنايا ودرناها فوالا ها هو تكوبيا. والا جيت لهنايا خصو يكوليه ليا سيليكسيوني عاود هنايا. تري بيان. شنو دار؟ مشى لو نومبر دو ليني 3. لو نومبر دو ليني 3 هما لي زونتيت ديالي ومشى حط ليا فيهم لي فالور. لو نومبر دو ليني 3 انا ما بغيتش لو نومبر دو ليني 3، خصني نقول ليه نورمالمون لو نومبر دو ليني اوفسيت بال1 يعني يزيد 1. دونك غادي ندير نومبر دو ليني. بيان سور هنايا تخربق ليا هذا ما يمكنش ندير غوتور لحقاش البروغرام الكود هو اللي تي اكزيكوتي، ولكن غادي ندير بلس 1 باش غير نعرفوا بانها كتحط ليها في لو بون ليو. وغادي نرجع نكوبي فوالا كوبي اف 8. فوالا نورمالمون بغيتو يحطوا ليا في هاد لا ليني. وثاني حاجه يعني البروغرام غادي تزيد لا بوكل غادي تبوكلي لحقاش مازال هذاك مازال ما وصلناش 5، حنا مازالين في لو نيميرو دو ليني نيميرو 4. دونك غادي يدوز غادي يعاود يدوز وغادي يعطيها لا فالور الاخرى وغادي يمشي ويكوبي ليا لا دوزيام ليني هنايا. فوالا ها هي تري بيان. وغادي اكتيفي هاد لا في اللي هي ديجا ماكتيفيا وغادي يخرج من البروغرام اكسيت سا. تري بيان. دونك البروغرام ديالنا مزيان. هنايا زقلت هاد لا بارتي هادي غادي نمشي نعاودوها ناخذ غير هاد لي زونتيت من هنايا. وشتو هنايا مازال واحد هذاك لا ميثود كوبي مازال خدامه. دونك خصني ضروري في الاخر نبدا نقول ليه حيد لي هاد الكوبي او لا هاد لو مود ديال الكوبي. سي تري سامبل. فاش غادي يكوبي هنايا ابري باست فاش غادي يكولي زعما اون فوا دير الكولاج غادي ترجع تقول ليه ابليكيشن بوين مود لا كات كوبي مود ايكالا فولس. تقدر تعطيه واش كوبي ولا كات، ولكن انا غادي نقول ليه فولس يعني حيدو. تري بيان. ولا جيت ندير نيكزيكوتيها اف 8 وغادي نجيب
le curseur voilà très bien لهاد لا لين الا درت F8 دابا باش تيكزيكوتا غادي تحيد ليا هاد لو مود ديال كوبيي F8 تري بيان ها هو التحييد باش نبدا نليبيري لي سباس ونبدا نليبيري يعني لا ميموار ما يبقاش يبدا يكوبي ليا داكشي يبدا يتعرم تري بيان دونك انا غادي ناريتي ليكزيكسيون دو بروغرام وغادي ندوز كما قلت لكم ناخذ هاد لي زانفورماسيون اللي خاصيني كونترول سي نديرهم هنايا كونترول في تري بيان دونك الا اختاريت هنايا نورمالمون نشوف شكون اللي عندي هنايا في لي كليون عندي كريم دونك غادي نحيد هاد الكوبي هادي كريم غادي نمشي لفونت بار كليون غادي نختار كريم وغادي نيكزيكوتي لو بروغرام نورمالمون شنو غادي يدير غادي يجي غادي يكوبي ليا هاد لي زانفورماسيون وغادي يلقى لا ديرنيير لين اللي خاويه هي هادي وغادي يحطهم هنا نورمالمون خصني نقول ليه يسوبريمي ليا هادو دونك غادي نكتفي بهذا القدر و لا فيديو الجايه غادي نشوفوا كيفاش انني نسوبريمي ونبدا نفيدي هاد لا بارتي هادي وكيفاش انه يبدا اشاك فوا يسوبريمي ليا لي زانفورماسيون القدام ويحط ليا على حساب لو كليون جديد او لا على حساب حتى لو كليون الا جيت درت كريم و اكزيكوتيت او لا محمد او لا مريم و اكزيكوتيت وعاود اكزيكوتيتي لا دوزيام فوا ما يمشيش يحط ليا لي دوني وبدا يعاودهم ولكن يسوبريمي ليا داكشي اللي كاين ويحط ليا لي دوني جداد وكيفاش بيان سور ناكتيفيو هاد البوطون ريشيرش او لا ريشيرشي دونك نكتفي بهذا القدر au revoir